السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد عن شاشات الاندرويد والباسوردات المستخدمة في موديلات تي اس 7 تي اس 18 تي اس 10، وبعض الباسوردات دي بتنفع في موديلات تي 3 ال. هم عبارة عن 6 باسوردات، كل باسورد ليه مهمة مختلفة عن التاني. اول باسورد مستخدم النهاردة هيبقى الدخول في الاعدادات، اللي هو عن طريق سيتنج فاكتوري. في 2 باسورد مستعملين. في اول باسورد معايا اللي هو ال4 تمانيات، ده بيتيح لي او بيفتح لي خيارات للتحكم في الشاشة محدودة. تاني خيار معايا ان انا اقدر اخش على الفاكتوري برضو عن طريق باسورد 1 2 3 4 5 6. ده بيفتح لي اوبشن اكتر ان انا اقدر اتحكم في الجهاز. تاني باسورد اقدر استعمله في الشاشة هنا هو الباسورد بتاع الريسيت فاكتوري او فورمات للشاشة. ممكن اجيبه منين؟ ممكن انا اجيبه من جنرال، من سيستم ممكن اعمل ريسيت فاكتوري. الباسورد المستعمل في الشاشة ديت 7890. لو عملت كونفيرم هيبتدي يفرمت الشاشة ويشيل البيانات الشخصية من عليها، وفي اغلب الاحوال بيشيل بعض البرامج اللي هي مش مثبتة على السيستم الاصلي للشاشة. فانت في الحالة دي قبل ما تعمل فاكتوري ممكن تاخد باك اب من التطبيقات اللي على الشاشة. تالت باسورد اقدر استعمله في الشاشة ديت اللي هو اللي بيفتح لي خيارات المطور. خيارات المطور وصلها ازاي؟ هتلاقيها برضو في سيستم، موجودة في ديفلوبر اوبشن. الباسورد المستعمل هنا 7890، وبص على الساعة فوق مكتوبة هنا 1/4، باختلاف بقى الساعة اللي معاك. تمام، معايا انا 1/4. كونفيرم، فتح لي الديفلوبر اوبشن. رابع باسورد اقدر استعمله داخل الديفلوبر اوبشن اللي هو بيعمل لي ديباجنج لليو اس بي. يو اس بي ديباجنج بيبقى عبارة عن باسورد كبير شوية مكتوب فيه جون، علامة الميل، تي دبليو شرطة ديسكتوب. هيكتف معايا اليو اس بي ديباجنج. خامس باسورد اقدر استعمله فين؟ خامس باسورد اللي هو الخاص بالباك لايت. تمام، اوصلها ازاي؟ عن طريق الفاكتوري 1 2 3 4 5 6. كونفيرم، باك لايت. هتحتاج منك باسورد برضو. الباسورد بتاع الباك لايت 7890، مشابه للباسورد بتاع ريسيت فاكتوري. كونفيرم، يفتح لك المينيموم والماكسيموم بتاع الباك لايت. الباك لايت اللي مش عارفه هو عبارة عن الإضاءة بتاعة الشاشة، التحكم في إضاءة الشاشة، الإضاءة على أقصى درجة منخفضة وأقصى درجة مرتفعة، بقدر أتحكم فيهم من هنا. سادس باسورد موجود معانا النهاردة عبارة عن الباسورد اللي أنا أقدر أسطب عليه التطبيقات عن طريق برنامج فايل مانجر. برنامج فايل مانجر اقدر اثبت عليه الابلكيشن من جواه. يعني انا لو محمل مثلا ابلكيشن على اليو اس بي وعايز اخش على الفايل مانجر واثبت التطبيق، لازم افتح الاول من السيتنج جنرال، القلاو بتاع الانستول اي بي كي، لازم يستعمل باسورد. الباسورد المستعمل هنا 7890 1 2. اوكي، هاكتفها تاني 7890 1 2. اوكي كده. لو انا حاطط تطبيق على مصدر خارجي فلاشة مثلا، يظهر معايا هنا كلمة يو اس بي، ابتدي اثبت التطبيق من مصدر خارجي. بس هما دول كانوا ال6 باسوردات اللي انا اقدر استعملهم في موديلات تي اس 7 تي اس 18 تي اس 10، وبعض الباسوردات دي بتنفع معاك في موديلات تي 3 ال. شكرا.